السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خواتاتي في فيديو جديد ان شاء الله، اللي كنتمنى انه يلقاكم في صحة جيدة وبخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتي، قناة سويت هوم مع دنيا. معكم دنيا كيف العادة. غادي نقدم لكم واحد الكاس ديال الكابوتشينو اللي كيجي رائع وسهل وبسيط، مكونات بسيطة توجدوا في البيت ديالكم لوليداتكم ولحبابكم. وكيفاش تقدروا تحتفظوا بالرغوه ديال الكابوتشينو في الثلاجه، يعني بلا ما تخسر وقت ما بغيتوها كتجبدوها. وقبل ما نكمل الفيديو غادي نرحب بالناس جداد، مرحبا والف مرحبا. وقبل ما تكملوا الفيديو خلوا لي واحد لايك باش تشجعوني، وبارطاجيو الفيديو باش تعم الفائده. يلا نخليكم مع باقي الفيديو. بالنسبة للمكونات عندي 3 المكونات اللي رئيسيين وأساسيين ومهمين جدا. أول مكون وهي قهوة سريعة الذوبان، يعني أي ماركة، أنا كيف استعملت هذه، يعني أي ماركة ديال القهوة سريعة الذوبان. عندي الماء وعندي سكر سنيدة نفس القياس منهم ب3، يعني درتو كاس عنبة ب3 كأس عنبة، درتو زلافة ب3 كأس زلافة. انا استعملت الفنجان الصغير، يعني واحد الكميه اللي كتبقى ليا تقريبا 3 ايام 4 ايام على حسب شحال كنشربو ديال القهوه، ولا ممكن حتى لسيمانه. يعني نفس القياس، هذه قاعده مهمه جدا، نفس قياس بالماء، قهوه سريعه الذوبان والسنيده نفس القياس. انا استعملت غير الفنجان الصغير. خديت واحد الاناء اللي غادي نطرب فيه، ضفتهم ب3 وخلطتهم حتى تجانسوا، وغادي نستعمل الطراب. هنا الطراب طريقه ديال التطريب، يعني غادي نطربوا اولا. انا عندي جوج المستويات تاع التطريب عندي في الطراب ديالي. يعني اهم حاجه هو انكم تبداو تطربوا بشوي بشوي، يعني تطربوا بشوي، كتعاودوا تطلعوا شويه النيفو، عاد كتطربوا بزاف. انا عندي هنا غير جوج، غنستعمل الاول عاد غادي نستعمل الثاني. وكيف شفتوا معايا كديروا في اناء وكتبداو تطربوا بشويه بشويه حتى كي تبدل اللون تاعو. يعني أنا تقريبا انا غادي نخلي لكم المده اللي كيحتاج ديال التطريب. انا ما غاديش نقطع الفيديو، نخلي لكم المده، يعني حتى الوقت كيستهلك. يعني راه ما كاينش تقريبا، ما كاينش وقت بزاف، 3 دقائق حتى 4 دقائق كتعطوه الوقت باش تطربوه مزيان باش يصبر لكم في الثلاجه. المهم كتبقاو تطربوا. دابا انايا كنطرب في النيفو الثاني، يعني بالجهد كتبقاو تطربوا حتى كيتغير ليه اللون ديالو كيف كتشوفوا معايا، يعني بشويه بشويه حتى كيتغير اللون وكينسجموا المقادير ب3. يعني ضروري هادشي باش ديك القهوه سريعه الذوبان كتذوب مزيان باش ما يتصفاش الرغوه على الماء اولا القهوه. حتى الا ما تطربش مزيان، ملي كديروا في الثلاجه نهار الاخر كتلقاو الرغوه تصفات، يعني كيبقى القهوه لتحت والرغوه الفوق. من الاحسن انكم تطربوه مزيان باش يبقى صابر لكم مزيان في الثلاجه. كتبقاو تطربوا فيه لدرجه ملي كتهزوا الطراب كيبقى داك المنقار، كيتسمى المنقار او لا واحد كتبقى واقفه، يعني الرغوه كتبقى واقفه. كيف غادي تشوفوا معايا في الفيديو غادي نوريكم يعني الحد ديال التطريب تالين. ملي كتهزوا يعني الطراب كيبقى هذا هو المنقار، وهذا بحال هكايا، هذا صافي، يعني الرغوه ديالنا واجده. وصافي تناخذوا واحد الاناء اللي يعني تيدخل الثلاجه يعني مزيان، ما كيخليش الهواء يدخل ليه، يعني واحد الاناء اللي محكم الاغلاق. هذا هو اهم حاجه، انه يكون محكم الاغلاق. كنديروا فيه هذيك الرغوه ديالنا وكنحتفظوا به في الثلاجه لمده اسبوع. يعني درتوش كميه كبيره تبقى مده اسبوع حتى 10 ايام فقط. هذا اول حد ديالي، يعني غير الثلاجه لتحت ماشي الكونجيلاتور، راه غير الثلاجه لتحت. انا عندي هاد البواطه هادي محكمه الاغلاق، ما كتخليش البرد يدوز، وكتدخل للثلاجه، يعني البلاستيك ديالها صحي 100%. صافي غادي نديرو في البواطه وغادي ندخلو للثلاجه باش نحتفظ به
وغادي ندوز باش نوجد معكم واحد الكاس ديال الكابوتشينو. يعني الطريقه باش كنوجدو كاس كابوتشينو دافئ في هذا البرد، يعني في هذا الجو ديال الشتاء والبرد. الله يرحمنا يا ربي بالشتاء على قد نفع ان شاء الله، ويحيد هذا البرد وهذا السمر اللي كاين. والله يشافي جميع المرضى اللي المرض بالمنزله بالكحبه، الله يشافيهم ان شاء الله، يشافيهم ويعافيهم. ندوزو الفيديو ديالنا كيف قلت لكم انا درته هنا في البواطه وغادي نحتفظ به بالثلاجه. من بعد غادي نوريكم الكاس ديال الكابوتشينو اللي غادي نوجد. وها هو الكويس ديال الكابوتشينو كيف تشوفوا وجد. اتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وانكم توجدوا في البيوت ديالكم وتجربوا الوصفه ان شاء الله. كنشكركم لانكم كملتوا الفيديو الى الاخير. كنعاود نرحب بالناس الجداد وكنرحب حتى بالناس القدام. كنعتذر على الغياب ديالي في القناه. ان شاء الله كنتمنى نبقى دائما متواصله معكم عبر الفيديوهات. كنتمنى انكم تشجعوني باللايكات وبلي كومونتير وحتى البارطاج ان شاء الله باش القناه تزيد تكبر والفيديوهات يوصلوا للناس. كنتمنى انكم تشجعوني بزاف. خليت لكم راحه البال. تهلاو في ريوسكم. تلقاو فيديو جديد ان شاء الله. الى فرصه قادمه. السلام عليكم.